العفو عيني، ممكن هديه ناسكه وجميلة. ان شاء الله دليل. اخيرا حسيت عندك زوج وراح تشتري لي هديه، انا اشكرك. وانت منو قال لك الهدية الك؟ يا اخي منو قال لك الهدية لك؟ انت مكيف فشلتنا قبل. لا صدق، الهدية مو الك، الهدية شخص عزيز علي. على الخير صاحبتي، صاحبتك. لا عيني، الهدية لماما بمناسبة عيد المراة. وماما شنو علاقتها بعيد المراة؟ شلون شنو علاقتها؟ غير ماما مراة؟ مرأة فاصوليا، مرأة بامية. زين قلت امك مو اسمها صلاح؟ لا عيني، ماما اسمها نازك. نازك، إيه، نازك راس الشارع. وبعدين؟ يا اخي بعدين كافي، فشلتك ساعة تحكي لك حكاية مو حلوة، عيب. زين هذا عيد المرأة منين؟ انا اول مرة اسمع به. طبعا ما تسمع بيه، لان انت انسان مو مثقف وانطوائي. انطوائي؟ شنو من زوجة يطق؟ حبيبي، يوم 8 اذار هو عيد المرأة العالمي، كل العالم تحتفل بهذا اليوم تقديرا للمرأة. ما شاء الله، شو عندك الجوجل؟ حبيبي، هذا اليوم العالم كله تعرفه. يا معود، الفيفا ما معترفة به. يقابل هو كاس الخليج. عيني، المرأة لو تحتفل بها السنة كلها ما توفي بحقها، ايش حال يوم واحد؟ والمرأة نصف المجتمع وفضلها على الحياة كلها، هي الأم، هي الزوجة، هي الأخت، هي الحبيبة، هي ال couple. هو وين ال couple؟ صار لها يومين ما بخابره. لا، حكيك ذهب. حبيبي، من كثر أهميتها المرأة سووا لها عيد، والرجال ما سووا له عيد. لا حبيبي، الرجال عنده عيد. شو وقت؟ من تروح المرأة لأهلها. عفك منا اخويا، شوف لي هديه لماما مرتبه. اي لغم ارضي ورمانه هجومية ولفهن على السريع، رحمه لوالديك. وشلون يعني وبعدين؟ للطب العدلي ان شاء الله. اختي ليش ما انطي ساعة وعطر نفس الماركة؟ لا اخويا عوف العطر، طيها بس الساعة. وش معنى بس الساعة؟ بلكي تموت بساعتها. وبعدين؟ كافي كل ساعة ترزلك، كافي عوفيه مضغوط. اختي ليش ما انطيك هاي الهدية على ذوقي للوالده، وتحياتي لها، وكل عام ونساء العالم بالف خير. وانت محمد ما تشتري لي هديه بعيد المراة؟ لا والله عيني، انا ما اعترف بهذا العيد الا اشوف الهلال.